بالمبارك يا حبيبتي بالمبارك، عسى الله يوفقك ويتمم لك على خير. قولي امين. امين. يما ابي النفنف كذي طويل ولونه ابيض وثقيل بنفس الوقت عشان خواتي يتعرجبون لما يشيلونه من وراي. وليش يعني خواتك؟ شيني نذاله. تستاهلين يما تستاهلين حبيبتي. بس شوفي عاد الحين احنا بنسوي موعد مع اهل سعود علشان يجون يخطبونك رسمي. ان شاء الله. ألف مبروك يا حبيبتي وربنا يتمم لك على خير. بموت فيكي. سارة؟ إيش دعوة؟ ما في مبروك كلمة حلوة حق أختك؟ بصراحة أنا ماني مرتاحة لسعود هذا أبداً، شكله مو هين. استني. إحساسي يقول إنه هو لعب وما يطمن. إن شاء الله تبيني أمشي ورا إحساسك. لا أنت بتخربين علي خطوبتي. مثل ما خربت عليك خطوبتك يوم ماما غنيمة قالت أنا ورثتها. انت قاعده تعايريني عشان خالد طلع نذل. ادري عنك. شوفي وجهك شلون اصفر. الشرها مو عليك، الشرها علي، انا اللي خايفه عليك وعلى مصلحتي. مشكوره. ما ابي احد يخاف على مصلحتي، عارف مصلحتي زين. وفريني صايحك لك. مناهل. لا تكلمين اختك بالطريقه هذه. لما تعتبرني اختها هذيك الساعه قولي لها هذا الكلام. زين كذي. شكم تطالعوني كذي كني انا الغلطانه؟ هي الغلطانة، أنا العروس، إيش فيكم؟ نشمية. نعم يما. لحقي سارة، روحي قعدي معاها. لا تخلينها بروحها، البنت بروحها مكسورة. إن شاء الله. استني يا نشمية، أنا جاية معاكي. بطلع خير ولا نحن نوم؟ فخر هي. فهم. خطبتها؟ وزيدش من الشعر بيت، وافقت. ما شاء الله عليك، ما تضيع وقت. انت زعلانه عشان يوم شفت اختها ساره بالمشغل قلت لها انك اختي صح؟ لا انا متضايقه على الحال اللي وصلنا له. غلط. اللي انت قاعد تفكرين فيه غلط. فكري اللي قدام شوي، فكري بالمستقبل، فكري بالفلوس اللي بتينا اللي تزوجت مناهل. الفلوس هذه لي نصيب منها ولا بتغدر فيني وتضل معاهم؟ انا اقدر فيك. انت حبيبه عمري، حبيبه عمري، انت نشمه عمري. ضحكي بضحكي. تدرين كم سنة صار لنا مع بعض؟ طبعاً أدري، بس أنا ضايق خلقي لأنه بتخطب وتزوج غيري. أنتي صبري بس، صبري وطولي بالك. بصبر، بشوف شنو أخرتها. أخرتها؟ أخرتها بيت وعيال يشيلون اسمي ويشبهونك. بس بقى الموضوع مش مستاهل عياط أصلاً. أنا غلطانة أصلاً أني خايفة عليها. يا حبيبتي الموضوع مو مستاهل، وده صار في سوء تفاهم، لا تحطين في بالك. انا بنزل، انت خليك وياها وخلينها بروحها. يلا لا تضيقين خلقك. قولي يا لميا، انا غلطانه في الكلام اللي قلته المناهل؟ بصراحه الوقت ما كانش مناسب لانها كانت فرحانه قوي. صح كلامك، بس برضه انا ما اقدر اسكت. معلش يا حبيبتي، انا عارفه ان نيتك كانت كويسه وأكيد ما كانش قصدك تنكدي عليها. بعد اللي سواه فيها خالد أنا ما أقدر أثق ولا في أحد، ما بحر يضحك على أختي. صوابعك مش زي بعضها، وزي ما في الوحش فيك كويس، خليكي متفائلة. أنت عارفة مناهل دهل ممكن أي حد يضحك عليها. يضحك على مين؟ دي تخوف بلد. أيوة كده اضحكي بقى، أيوة. قلت لك يضحك على مناهل قال. والله صح كلامك.